السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الحلقة الثالثة من سلسلة علم النفس الحقيقية، اللي أذن الله سبحانه وتعالى أنها تظهر في زماننا بفضل من الله عز وجل علينا. الحلقة الأولى كانت مقارنة ما بين علم النفس العالمي وعلم النفس الحقيقية، والحلقة الثانية كانت عن موضوع دقيق شوية وهو الاكتئاب. حلقة النهاردة هنرجع تاني نستأنف الشرح والبيان العلمي حول تركيب وماهية الإنسان. زي ما كل المفكرين والفلاسفة والعلماء والباحثين حاولوا بشكل مستمر ان هم يفسروا الانسان ده مكون من ايه، وده بيثبت ان الانسان عاجز عن معرفة تكوينه الداخلي، ولا يستطيع ان يعرف كنه الا لما اللي خلقه يقوله. وده بيعرفك مدى الغرور اللي الناس عايشة فيه، قاعدة بتدور على ربنا وشكله ايه والآخرة ان مفيش آخرة وان عملية، يعني هما عندهم غرور عالي وهم اصلا مش عارفين هما متكونين من ايه. لكن اللي بيتبع كلام الله واللي بيؤمن اصلا بالإله عز وجل، ربنا بيوفر عليه المسافة ويختصر له الزمن ويقول له مباشرة هو متكون من ايه. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللي احنا هنقوله النهاردة ان شاء الله في الحلقة هو من علم الكتاب، من علم النفس الحقيقية، عن تكوينك أيها المشاهد الذي يسمعني. سمعنا إن على إيد مفكرين إن الإنسان متكون من 4 حاجات: قلب وعقل وروح وجسد. في ناس قالت كده، وناس تانية قالت لا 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 لا، التفصيلة الطويلة دي مش صح. الإنسان أصلا مادي متكون من حاجتين: عقل ظاهر وعقل باطن. ما عندهمش بقى لا روح ولا قلب ولا الكلام ده، عقل باطن وعقل ظاهر. ناس تالتة بقى حاولوا يتدبروا شوية، قالك لا، الإنسان بيتكون من نفس وجسد. النفس دي بين قوسين اللي هي الروح والجسد. وما زال الناس تائهين في معرفة تكوين البني آدم أصلا. ليه؟ لأنهم لم يخلصوا ولم يتجردوا إلى كتاب الله عز وجل. طيب، في علم النفس الحقيقية بقى النهاردة لأول مرة هتعرف نفسك، هتعرف انت متكون من ايه. تعال بقى نشوف الإنسان زي ما هيظهر عندكم في الشاشة. الإنسان عبارة عن ايه؟ قلنا في الحلقة الأولى ان انت عبارة عن حاجتين: الإنسان والنفس. وقلنا ان الإنسان هو صاحب القرار وهو اللي بيفكر وبيعقل، والنفس هي المنفذ اللي بيزوده بإدراكات أوسع عن الأمور. وقلنا ان النفس هي النافذة المقدسة. ففي ناس بدأت تسأل: أمال الروح فين؟ طالما النفس هي اللي مع الإنسان، وطالما الإنسان بيختزل في القلب، أمال إيه الفرق بين القلب والفؤاد؟ والأسئلة دي الوقت هيبان إن شاء الله الموضوع بشكل كلي. أنت عندك في المعادلة أو في التركيب 3 مسميات: الإنسان، النفس، الروح. الإنسان اللي هو أنت، النفس التي أعطاها الله ليك فهي مستمرة معك، الروح ليس من مكونات الإنسان. يعني أنت بشكل مستمر عبارة عن الإنسان مدمجة في النفس، بس كده طول حياتك لغاية ما تموت. الروح من أمر الله يلقي الروح من أمره على من يشاء، يبقى هي اختيارية. يبقى الإنسان والنفس إجباريين مع المؤمن والكافر ومع كل الناس. الروح اختيارية بتنزل بالمشيئة على من يشاء من عباده، وبتبقى أو بيبقى الروح زي ما قلنا قبل كده هي عبارة عن معلومات وداتا إلهية عليا جدا، تنزل أو بينزل على الإنسان اللي أصلا مكون من الحاجتين دول. طيب، الإنسان بقى مكون من نظامين متكاملين. احنا قلنا انت بقى الوقت عبارة عن الخلاصتين دول، الإنسان والنفس. انت بقى من جوه كإنسان مكون من حاجتين: الفؤاد والقلب. طبعا في مجموعة حاجات مساعدة، يعني لما ربنا اتكلم على الإنسان قال إيه؟
ألم نجعل له عينين، لسانا، شفتين، يدين، رجلين. فأنت كإنسان هنا تحت بند الإنسان ينزل العينين، الشفتين، اللسان، اليدين، الرجلين، دي أمور كلها مساعدة. لكن إيه عمق الإنسان؟ حاجتين: الفؤاد والقلب. ده خلاصة الإنسان. طيب إيه بقى الفرق ما بين الفؤاد والقلب؟ ودي عاملة إشكالية رهيبة عند المفسرين وعند المفكرين والباحثين، مع إن الموضوع في منتهى البساطة. لكن تاني لو تجردت، اخلص في البحث لله لكتابه، الموضوع يبقى بسيط جدا. إيه بقى الفرق بين الفؤاد والقلب؟ وإيه علاقتهم من النفس؟ تعال نبدأ بالفؤاد، لأن هو ورد في القرآن الأول. أول ما الجنين كان بيتخلق في بطن أمه، وربنا سبحانه وتعالى بيخلقه عظم ولحم وخلافه، كان فيه مخ بيتخلق. أول ما البني آدم ده طلع من بطن أمه، إيه اللي مشغله في الوقت ده؟ هو لسه السمع والبصر موجودين جاهزين، بيبدأوا يشتغلوا تدريجيا. بس مين اللي بيشغل الطفل أول ما بينزل؟ ربنا بيقول: أخرجكم من بطون أمهاتكم. لاحظ بداية الإنسانية: لا تعلمون شيئا وجعل لكم، يعني ده مجرد من الكائن بيطلع، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. يبقى مين أول 3 أنظمة بتشتغل في الإنسان قبل القلب وقبل النفس وقبل كل الحاجات دي؟ السمع والأبصار، ماشي، والأفئدة. يبقى الفؤاد بيشتغل أول ما البني آدم يخرج من بطن أمه، قبل ما يشتغل بقى القلب اللي احنا بنتكلم عليه، القلب المعنوي مش القلب المادي. القلب المادي اللي بينبض الدم أكيد بيشتغل من الطفل والجنين في بطن أمه، القلب المادي أكيد بيشتغل من أول لحظة. إنما الفؤاد بيشتغل قبل القلب المعنوي. حتى ربنا بيقول: جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. فالفؤاد هو نعمة يستحق الشكر. طب حلو، الفؤاد ده فين فيك؟ فين في جسمك؟ وبيعمل ايه؟ وايه الفرق بينه وبين القلب؟ الفؤاد من الآخر هو مخك. أنا جبتها لك من الآخر وهشرح لك الوقت ليه. كل الناس اللي بتقول عن ده إنه العقل أو ده إنه القلب، لا، أنا عايزكم تمسكوا آيات الفؤاد وآيات القلب بالراحة خالص وبشوش، وتنسوا أي حاجة عرفتوها. هتلاقي إن آيات الفؤاد لما وردت 16 مرة، وآيات القلب ما يقرب من 168 أو 170 مرة تقريبا. يعني آيات الفؤاد أقل. طيب آيات الفؤاد بقى لما وردت في القرآن، وردت بشكل يبين إن الفؤاد عبارة عن جهاز حيادي ملوش أي علاقة بقراراتك ولا بمشاعرك ولا بأحاسيسك ولا بإيمانك ولا بكفرك. طيب، فهو المخ، لأن المخ هو عبارة عن وحدة التشغيل بتاعت الإنسان، وحدة التشغيل بتاعت الإنسان المرتبطة بالسمع والبصر. علشان كده لما ربنا دايما بيقرن جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، دايما بيقرن الفؤاد بالسمع والبصر. طب مين في الواقع عندك جه في الموقع الجغرافي مع السمع والبصر؟ المخ. اهو السمع والأبصار والأفئدة. اقتران ال3 مع بعض في الآيات علامة مؤكدة على اقترانهم في الوجود المادي في الواقع. أهو جعل لكم السمع والأبصار والمخ، لأن المخ وحدة تشغيل رهيبة. وبتوع علم الأعصاب والعلوم العصبية ما زالوا قاعدين بيكتشفوا هم شغالين في المخ، في الفؤاد على فكرة، مش في القلب. يعني هم لا يستطيعوا أصلا أنهم يشتغلوا في القلب، لأن القلب ده مش باين، هو موجود هنا. القلب اللي ربنا بيقول أو ألقى السمع لمن كان له قلب، القلب موجود هنا. مش شرط يبقى هو القلب المادي اللي بينبض، بس هو في مكانه. هو شيء غيبي انت بتشهده وبتحسه وبتفكر بيه، موجود في عمق صدرك.
حتى ممكن يكون مترافق وجوده مع القلب المادي اللي احنا بنسميه، حتى لو مش هو القلب المادي لكن هو في هذا المكان. فبنقول ان ربنا سبحانه وتعالى دايما بيقرن السمع والبصر بالافئده. ليه؟ لان هما الثلاثه مع بعض شغالين في نفس الاتجاه اللي هو المخ. طيب الناس بقى اللي بتسمي ان ده العقل والقلب او القلب وبتفصل العقل عن القلب، ده اللي جوه هنا مش عقلك ولا قلبك. بالمناسبة العقل هو القلب اللي هو هنا. ربنا بيقول أم لهم قلوب يعقلون بها، وبيقول قلوب يفقهون بها. هنا القلب اللي هو بالبلدي عقلك وإحساسك وشعورك ووجدانك، هنا ده القلب. الفؤاد ده مش بتاع العقل ومش مش مسؤول أصلا عن العقل. الفؤاد ده هو اللي هو المخ بيشتغل بشكل لا إرادي، بيشتغل من ساعة ما انت اتولدت من غير ما تقول له اشتغل، هو بيشتغل تلقائي. الفؤاد عشان كده هو نعمة تستحق الشكر، لأنه هو شغال بأمر من الله من غير ما انت تعمل له حاجة. لكن ده بيشتغل بشكل إرادي، اللي هو القلب بيشتغل بشكل إرادي، وانت بتفكر بيه وبتستخدمه وبتخفي فيه وبتكفر بيه وبتؤمن بيه. فهو هنا يبقى إذن الفؤاد لا إرادي، أما القلب إرادي يشتغل بشكلك أو بأمرك الإرادي. طيب لما نيجي نتأمل في آيات الفؤاد أكتر هتلاقي إيه؟ تعالى كده نشوفها بشكل مادي شوي. لما أنت بتبقى محتار في استقبال معلومات أو ترتيب معلومات أو حل معادلة رياضية، بتحط إيدك فين؟ هنا. لما بيجيلك صداع بسبب الرؤية أو بسبب التفكير أو بسبب السماع أو بسبب الضوضاء اللي حواليك، يعني بسبب السماع المتشتت أو الرؤية المتشتتة ورا بعضها، المؤثرات البصرية، بيجيلك صداع. بيجيلك فين؟ بيجيلك هنا، بيجيلك في الفؤاد في المخ. فأنت بتشاور تلقائي هنا من غير ما تحس. ليه؟ تشاور هنا عندك صداع أو عندك حاجة معينة بسبب المؤثرات اللي المخ بتاعك مش عارف يستقبلها أو يتلقاها. إنما لما بتقرر قرار عن قناعة، لما بتحس بشعور، لما بتحب، لما بتكره، فورا إحساسك أصلا من غير ما تحط إيدك هنا، إحساسك بيبقى هنا. يعني عمرك شفت واحد مخنوق وبقول يا قلبي يا قلبي؟ ولا لما بيبقى مخنوق بيبقى هنا، الخنقة بتبقى هنا. لما بحب، لما بتجرح، انت لما بتمر بأي تجربة عاطفية إحساسك فعلا بيبقى هنا، هو ما بيبقاش هنا. امتى انت بتحس هنا؟ لما بيبقى عندك مشكلة في الفؤاد، يعني مثلا بيانات كتير فمخك مش قادر يرتب أو يستوعب، سمع كتير، بصر كتير، فجالك صداع، فبيبقى هنا في الفؤاد مش هنا. هنا تحس بالألم لما يبقى الموضوع مرتبط بالقرار أو بالتفكير أو بالإحساس أو بالشعور أو أيا كان. طيب نقطة إضافية، لما أنت مثلا بتتعلم سواقة العربية، بتتعلم السواقة، مين هنا اللي بيبقى شغال؟ قلبك ولا فؤادك؟ فؤادك. احنا قلنا الفؤاد ده شغال، علمت او لم تعلم، نايم، صاحي، طفل، كبير، بالغ، الفؤاد شغال، المخ بتاعك شغال باستمرار. فوانت بتتعلم السواقة، مين هنا بقى اللي بيضبط الحركة ويبدأ يتبرمج على الحركة الجديدة دي بتاعت السواقة؟ الفؤاد بتاعك. فهو نعمة. فلما انت بتبقى خبير، ايه الفرق بين واحد لسه بيتعلم السواقة وبين واحد خبير في السواقة؟ اللي لسه بيتعلم السواقة مخه لسه ما عندوش الإشارات العصبية المحفوظة فيه انه يتحرك كده ويعمل كده ويمسك كده، ما عندوش. فهنا مخه بالنسبة للسواقة فاضي. علشان كده لما تلاقي الآيات اللي بتتكلم عن الفؤاد، لما بيبقى في لحظة خطر بيبقى وأصبح فؤاده أم موسى فارغة، ما عندوش الداتا لأنه هو بيشتغل بداتا متخزنة وبيتبرمج بيها. زي ما انت بتسوق العربية أو بتسوق العجلة مثلا، وانت بتكلم واحد أو انت بتتكلم في الموبايل، مين اللي بيحرك ايديك ورجليك تلقائي؟ المخ اللي هو الفؤاد. طب ليه؟ لأنه مملوء بداتا محفوظة جواه تخليه يشغل حواسك تلقائي. فيوم القيامة
بيجي المشركين او المجرمين ربنا بيقول عليهم وافئدتهم هواء، يعني فاضيه. يعني ما عندوش المجرم ده يوم القيامه، ما عندوش في المخ بتاعه، في الفؤاد بتاعه اي داتا يعرف يتحرك بيها، بيبقى واقف متسمر مكانه. فافئدتهم هواء، وفي نفس الوقت اصبح فؤاد ام موسى فارغا، لان ما عندهاش اي داتا تثبت المخ. علشان كده المخ بتاعك او الفؤاد بتاعك، يعني لان المخ هو الفؤاد، كل اللي انت بتحتاجه ناحيته ان يثبته الله. ده انت مش محتاج فيه ان مثلا ربنا يهديه، هو ده مهدي طبيعي. الفؤاد ده مهدي ومتسيستم ومتظبط ونعمه من ساعه ما انت جيت. فانت مش محتاج ده ربنا يهديه، هو مهدي اصلا. انت محتاج حاجه واحده بس فيه، ان يثبته الله. علشان كده لما تلاقي ايات الفؤاد في القران بتلاقي ان ربنا بيقول لنثبت به فؤادك. الفؤاد محتاج بس انه يتثبت، مش يتهز. طب يعني ايه يتثبت؟ لما انت مثلا حد، انت واقف اهو، ففي حد اكتشفت ان في حد خبطك هنا وانت من غير ما تحس، ايه اللي بيحصل؟ هنا قلبك القلب بتاعك ما لحقش يفكر ولا يدبر ولا يخطط. مين هنا اللي اتصرف على طول؟ مخك، اللي هو فؤادك، اللي هو بيتصرف قبل ما القلب يتصرف في الحالات اللا إرادية. فبتلاقيك رحت اتفزعت كده واتحركت حركة معينة. مين اللي ادى الاوردر للجسم انه يتحرك الحركة دي؟ فؤادك، علشان يحفظ لك البقاء بتاعك. طب حلو، افرض بقى وانت جاي تتحرك الحركة دي، يعني فؤادك هيحركك لان مخك بيتحرك بشكل لا ارادي، وانت بتتحرك الحركة دي رحت خابط في حاجة فتعرضت للأذى. فيبقى هنا انت محتاج ايه للمخ؟ من الله انه يثبته، ان لما تبقى تتعرض لوقوع او خطر مخك يثبت، الخلايا العصبيه بتاعتك تثبت، فما تتهزش وتقع. لان كتير من الناس لو انت مثلا ماشي على سور، ايه الفرق بين واحد محترف ماشي على سور وواحد ما يعرفش يمشي على حافه رفيعه؟ ده عنده مخ وده عنده مخ، ده عنده فؤاد وده عنده فؤاد، لكن ده فؤاده مثبت، خلايا العصبيه مضبوطه ومثبته فما يتهزش ويقع. لكن ممكن يبقى قلب ده وقلب ده الاتنين متساويين في القرار او الكفر او الايمان، ممكن الاتنين يبقوا كفر او الاتنين مؤمنين، لكن الفرق هنا في تثبيت الفؤاد. فمخك ده هو مش محتاج اي حاجة غير حاجتين، غير انك تشكر ربنا عليه، وغير ان انت تطلب من الله ان يثبتك او ان يثبت فؤادك. هو ده الامرين اللي انت محتاجهم في موضوع المخ او الفؤاد. لسه احنا ما اتكلمناش عن القلب والفرق ما بين القلب والفؤاد، لكن انا ما زلت باكد اكتر على موضوع ان المخ هو الفؤاد عن طريق الاستدلالات التاليه. طبعا لما تجيب ال 16 ايه وتحطهم هتلاقي ان ال 16 ايه دي ما بيركبوش على حاجه فيك الا مخك. ليه المخ اللي هو الفؤاد جاي مع الشم والتذوق والسمع والبصر؟ لانه هو جهاز تشغيل وتحليل البيانات دي، بس ملوش اي علاقه بالقرارات الاراديه اللي لها علاقه بقى بالفهم والشعور ملوش، هو ما يفهمش. هو حتى هم ساعات بيسموا ان المخ غبي، ملوش علاقه بانه يفهم ابعاد الامور، هو بس بيحلل الصوره وبيحلل السمع والشم، لان هو موجود جنبهم اهو، موجود جنبهم. طيب، من ضمن الاشياء العجيبه جدا اللي فعلا تاكد لك ان فؤادك هو مخك وتخليك تشكر ربنا على هذه النعمه، مخك زي ما كل الناس عارفه متقسم فصوص. تلاقي عندك الفص الايمن والفص الايسر، ومتقسم تجاويف، وبعد كده كمان متقسم هنا مخيخ تصغير للمخ، وبعد كده جوه دهاليز وغدد، في الغده النخاميه والغده الصنوبريه. ده معناه ايه؟ ده معناه هو ليه متقسم حتت؟ ليه ما هوش حته واحده؟ يعني القلب قطعه واحده، غرفه واحده، مش متقسم مجموعه غرف مندمجه مع بعض. هو غرفه، القلب اللي احنا بنتكلم عليه هو قطعه واحده هنا كده. انما مخك عباره عن مجموعه من الغرف، دي تستقبل من هنا ودي تستقبل من هنا، ودي مسؤول عن الذاكره بتاعت الصور، ودي مش عارف ايه، ودي ايه ودي. ليه هو متقسم كده؟ لان هو مسؤول عن كل، يعني انتوا تخيلوا كده المخ نازل منه الخلايا العصبيه. شوفوا كده الصوره اللي هنعرضها، اللي نازل من المخ الخلايا العصبيه. شوف كميه الخلايا العصبيه اللي نازله من اعلى راسك لاخمص قدميك.
لكل حته في جسمك. الخلايا العصبيه دي محتاجه وحده تشغيل جباره، فالوحده دي متقسمه بارتيشنات، يعني زي ما هم بيقسموا الكمبيوتر السي والدي والاي والاف ولا مش عارف ايه، والهارد يبقى متقسم ده شويه وده للرامات وده مش عارف، هي برضو متقسمه نفس الحكايه، لان هو مش بتاع العقل ولا بتاع الفقه ولا بتاع، هو بتاع اداره الجسم ده، اداره الانسان بشكل لا ارادي. طب ليه الفؤاد متقسم حتت وموجود فوق، والقلب على بعضه كده وموجود مش فوق؟ يعني المفروض الناس تقول يبقى القلب والوعي والعقل المفروض يبقوا فوق في اعلى منطقه، لا، لبك مش فوق، جهاز التشغيل هو اللي فوق. يعني لا، تخيل كده معايا مبنى، المبنى ده في اعلاه ريسيفر او طبق بيستقبل الاشارات والرادارات، وبعدين كاميرات مراقبة في أعلى المبنى من فوق، ومش عارف وصلات وحساسات رياح وحساسات مش عارف إيه، كل ده موجود في أعلى المبنى. الدور اللي تحت الحاجات دي على طول، الدور الأعلى اللي تحت الريسيفر أو اللي تحت الدش والطبق والحساسات، الدور اللي تحتهم على طول بيبقى عبارة عن إيه؟ بيبقى عبارة عن لب المبنى والعقل الفاعل بتاع المبنى، ولا بيبقى عبارة عن وحدة التشغيل اللي بتجمع الإشارات دي وتنظمها وترتبها وبعدين تبعتها للعمق بقى تحت؟ تحت بقى اللي هي غرفة التحكم دي ما بتبقاش تحت الرادارات والاستقبالات، لا، انت بيبقى عندك المبنى سقفه بيبقى فيه عبارة عن الرادارات والحاجات دي بتستقبل، تحت السقف على طول بتلاقي نظام التشغيل اللي هو بيجمع البيانات، اللي هو بقى الفؤاد او المخ، ده ما بيقررش ولا بيفكر، ده بيحلل ويجمع وينظم. مين بقى غرفة التحكم؟ حتى دايما غرفة التحكم ما بتبقاش باينة، يعني لما بيبقى في مبنى غرفة التحكم اللي بتديره ما بتبقاش باينة اي حد يقدر يستهدفها، هي بتبقى في العمق جوه المبنى في نص المبنى، بتبقى محدش يعرف يوصل لها. لكن فوق بيبقى مرتبط لان السلوك والحاجات بتبقى مرتبطة بالدور الاعلى، فبتلاقي المخ ده فوق، لكن الادارة بتبقى في النص. طيب ليه بقى المخ بتاعك متقسم بارتيشنات ايمن ايسر؟ لان هو بيتعامل مع الميزان، بيتعامل مع الحياة، مع الحواس. ركز كده، فؤادك يتعامل مع عالم الميزان، الحرارة، البرودة، الحتة دي بتوجع، اقعد هنا، اظبط هنا، نام هنا. فهو لانه متعامل مع الميزان، يعني مع عالم التفاصيل، هو متقسم تفاصيل. لكن قلبك بيتعامل مع الله، فما عندوش تفاصيل كتير، هو مع الله، علشان كده هو واحد ومش متقسم مجموعة قطع. القلب ربنا بيقول ايه؟ ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. يعني انت فؤادك متقسم اهو، مجموعة من المخ الايمن الايسر مش عارف ايه، متقسم كأنه كذا مخ مترتبين ومتركبين مع بعض، ده مسؤول عن حاجة غير ده مسؤول عن حاجة تانية، كأن ده مخ وده مخ وده، ودي مجموعة دي مع بعض شغالة عشان تتعامل مع موازين الحياة وتديك الميزان ده يمشي ازاي. فلأنها بتتعامل مع التفاصيل، فهي شكلها التجريحي أو التشريحي متقسم كده. لكن القلب هو وحدة واحدة. ليه؟ لأنه هو بتاع ربنا. يعني ما هو العضو الذي وضعه الله بداخلك لكي تراه وتحبه وتؤمن به من خلاله؟ القلب اللي هنا، اللي في الصدر. إنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. فلأن القلب بيتعامل مع الله، فما عندوش بقى إيه، ما عندوش قلبين، ما عندوش جوفين، ما عندوش منطقة يا إيمان يا كفر. القلب وحداني، يا إيمان يا كفر. ما ينفعش إيمان وكفر في نفس الوقت، ما أنت مش هتحب ربنا وتكرهه في نفس الوقت، مش هتحب الحاجة، هو يا كده يا كده، يا إما مؤمن يا إما يكفر. حتى لما هو بيؤمن بالله يبقى تلقائي كفر بالطاغوت، ما ينفعش يؤمن بالله ويكفر بالله في نفس الوقت، لأنه هو واحد، مش متقسم تفاصيل زي المخ متقسم لأنه بيتعامل مع الموازين، وهو ده الفؤاد. أما هنا القلب. طيب القلب بقى لأنه أكتر حساسية من الفؤاد، يعني الفؤاد بتاعك لأنه ماديا أنت محتاجه، فمتغلف بغلاف مادي قوي اللي هو الجمجمة، لأنه وظيفته وظيفة مادية بحت، فمتغلف بغلاف مادي بحت اللي هو الجمجمة.
وبعدين السائل اللي تحتها وخلافه. انما القلب وظيفته مش مادية، وظيفته ازاي تقرر قرار، تحب شيء، وظيفته معنوية، مش كده برضو؟ وبالتالي مكانه سري. يعني هل ممكن مثلا لو انت مسكت حاجة في الانسان تمسك قلبه؟ لا. يعني القلب هنا، هو هنا، لكن فين هنا؟ تعرف تمسكه؟ تعرف تطلعه؟ لا، هو سري، هو هنا، انت عارفه انه هنا، بس مالوش اسقاط مادي تعرف تنزعه، لانه هو مش بتاع حد، لانه كمان وظيفته معنوية. انما المخ او الفؤاد لانه مادي فله وجود مادي اهو، وله كمان غلاف مادي يحميه. لكن القلب لانه سري او لانه بيتعامل مع المعنويات، فمكانه او وجوده غير مرئي، علشان ما حدش عارف يوصل له، لان هو ده اللي انت هتعبد بيه ربنا. ما ينفعش حد يمسك لك المضغه اللي هتعبد بها ربنا. طيب، يبقى اذا كل اللي احنا قلناه ده كان عباره عن شرح الفؤاد والفرق ما بينه وما بين القلب. قلنا ان الفؤاد هو النظام الجهاز اللي بيشغل لك النظام اللا ارادي في جسمك، علشان كده هو موجود فوق ومرتبط بالحاجات دي، موجود في اعلى دور في العماره بتاعتك، اعلى دور هنا. لكن صاحب القرار الفعلي اللي بيعقل واللي بيفكر واللي بيؤمن واللي بيكفر واللي بيحب وبيكره هنا، هو ده بقى وحدة التحكم والقرار والإدارة. لكن ده التحليل والتشغيل اللا إرادي للإنسان. يبقى احنا كده قبل ما نتكلم عن معلومة إضافية هقولها في الفؤاد، عرفنا الفرق ما بين الفؤاد والقلب. الاتنين دول بقى هم أعلى أوبشنين في مين؟ في الإنسان. يبقى الإنسان اللي هو مكون من عينين وشفتين ولسان ورجلين ويدين، الخلاصة التشغيلية بتاعته انت كإنسان فؤادك اللي هو محتاج تثبيت وما يكونش فارغ ومحتاج شكر عليه، وقلبك، هما دول الاتنين اللي بيشغلوك. هنا بقى مع الإنسان اللي جواه الاتنين دول في النفس. النفس بتيجي تلقائي على الإنسان اللي هو كامل في الاتنين، لما بيكون عنده ده وده شغالين تيجي النفس للإنسان. طيب، بما إن النفس بتاعت الإنسان مؤقتة الوجود فيه، يعني إيه؟ يعني أنت لما بتنام بالليل بتبقى الإنسان بدون النفس. يعني أنت لو عايز تشوف الإنسان والنفس مع بعض، شوف نفسك وأنت صاحي وبتتفاعل في الحياة. هنا بتبقى أنت الاتنين في واحد، تبقى الإنسان والنفس. طب لو عايز تشوف عايز تشوف الإنسان ده هو من غير النفس، شوفه هو نايم. هنا بيبقى عبارة عن الإنسان دون النفس، لأن النفس ربنا بيتوفى. طيب، الإنسان وهو صاحي وبتبقى النفس معاه، فبتخلي القلب بتاعه يبقى عنده إدراك أوسع للحياة، فوعيه بيزيد أكتر لأن النفس معاه وهو صاحي. طب فبيرى الأمور وبيفهم الأمور. طب لما بينام، طب بيشوف الرؤى منين؟ الرؤى والأحلام. طب هي نفسه مش موجودة، يعني واحد دلوقتي نايم اهو، نفسه عند الله. طب الرؤى اللي هو لما بيقوم من النوم يقولك أنا شفت كذا، شافها بإيه؟ تلاقي إن ربنا بيقول ما كذب الفؤاد ما رأى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. يعني إيه؟ لما النفس متبقاش موجودة وبيبقى الإنسان نايم، مين هنا اللي بيشغل الإنسان وهو نايم؟ مين هنا اللي بيبقى طاغي أكتر على الإنسان وهو نايم؟ الفؤاد، اللي بيظبط الحرارة والنوم على الجنب ده والنوم على الجنب ده. بيتم إرسال للمخ اللي هو الفؤاد إشارات بصور معينة. ما أنت بتلاقي الرؤية عبارة عن إيه؟ عبارة عن رموز وصور ومثلا سحابة لونها معين، أو بتلاقي صور، بتلاقي حاجات المخ اللي هو الفؤاد يعرف يراها. فلما أنت نفسك بتبقى غايبة، بتبقى عند الله في حالة النوم، الرؤية الأحلام بتاعتك بتحصل بالفؤاد. لما بتقوم من النوم والنفس بترجع ليك تاني، بيبدأ الصورة اللي انت شفتها انت مش فاهم معناها. ما انت وانت في الحلم ما بتبقاش فاهم معناها، انت بس بتبقى بتتفاعل تفاعل مش عارف تتفاعله ليه، لان هنا الفؤاد هو اللي بيشتغل من غير ما تحس، هو بيتعامل نيابة عنك. اما بتقوم من النوم وتبدأ تفهم الرؤية اللي انت شفتها في المنام، وتبدأ تطمئن مثلا الى الرؤية دي، بتطمنك على حاجة. هنا بقى بيبدأ القلب والنفس يبدأوا يشتغلوا في تحليل الحاجة اللي الفؤاد شافها لك وانت نايم. طيب،
دي بس كانت معلومة إضافية. نرجع بقى الوقت إلى موضوع إن الإنسان متكون من الفؤاد والقلب والنفس. النفس قلنا موجودة معاك طول ما أنت صاحي، طول ما أنت فاعل وواعي، النفس متواجدة بداخلك وبتديك الآفاق الأوسع للقلب. النقطة بقى المهمة، الروح فين؟ يعني أنت طول النهار عبارة عن فؤاد شغال، قلب شغال، نفس شغالة. نمت بالليل النفس مش شغالة أو مش موجودة، والقلب راكن شوية والفؤاد هو اللي بيتعامل. طيب فين الروح بقى؟ لا احنا عايزين نبقى فاهمين المصطلحات كويس. الروح أصلا مش من مكوناتك يا باشا عشان تقول لي هي فين. يعني مثلا المفروض تقول لي فين النفس، أقول لك لأنها من مكوناتك. فين الفؤاد؟ فين القلب؟ لكن فين الروح؟ فين ايه؟ هي مش من مكوناتك اساسا، ده هي من امر الله. حاجه الروح من علم الله وحاجه عند ربنا سبحانه وتعالى، وبالتالي هي مش من المكونات اللي لازم تبقى متواجده فيك. امال بقى الروح بيجي امتى او ايه اللي بيحصل؟ قلنا الانسان عباره عن فؤاد وقلب ونفس. يا ترى الروح لما بينزل على النفس؟ احنا قلنا النفس هي النافذة المقدسة. يعني ايه المقدسة؟ يعني اللي بتفتح قدامك الأفق لكي تعبد الله، عشان كده بسميها مقدسة، يعني الساحة المقدسة اللي بتعبد فيها الله. طب الروح بقى بينزل على النفس ولا على الفؤاد ولا على القلب؟ يعني الروح بينزل على الإنسان فؤاد أو قلب، ولا بينزل على النفس؟ ممكن الناس تقوم قايله أكيد الروح لما بينزل أكيد هينزل على النفس، علشان النفس هي أقول لك لا، احنا قلنا ايه؟ قلنا ان النفس بتيجي في مرتبة التشغيل بعد مين؟ بعد القلب. يعني القلب هو عاملة زي المجرة كده. القلب في النص هو النابض بالمعاني والأحاسيس، فهو اللي بيشتغل الأول، بعد كده النفس تديله اتساع أكتر. علشان كده الروح لما بينزل على القلب، وبعد ما يتفعل في القلب يتعمم فيلاقي مساحة في النفس. علشان والكلام ده أنا جايبه من عندي؟ لا، شوف الآية: نزل به الروح الأمين على قلبك. شفت كلها يا جماعة؟ علم النفس الحقيقية من أمتع العلوم، من أروع وأمتع العلوم اللي تفهمك أنت مين. ومفيش بقى فرصة إن لأ قال أن الإنسان يتكون من كذا، ومفيش الكلام ده. ده هدي الله، ألا يعلم من خلق. فالروح يا باشا ينزل على القلب اللي هي بتتوسط النفس. فلما الروح يملأ القلب والقلب يتفاعل بالإيمان وبالروح اللي نزل عليه، تبدأ النفس بقى تلاقي القلب زي ما قلنا بيفيض في الأمر، فبيلاقي مساحات في النفس لكي يزداد المسألة اللي نزلت عليه. يبقى إذن الروح ليس من مكوناتك كإنسان، اللي من مكوناتك النفس، هي دي اللي بتروح لما أنت بتموت، النفس. لكن لما الروح بيجي للإنسان اللي اختار أن ينزل الله الروح عليه، بينزل على القلب. طب جميل، نرجع بقى دلوقتي. يبقى مين هنا؟ انت عندك دلوقتي 3 مكونات رئيسية: الفؤاد، القلب، دول الإنسان، والنفس. الفؤاد، القلب، النفس. مين بقى اللي في النص اللي رابط الجسم بالنفس؟ القلب. الفؤاد بيحلل ويبين، القلب هو اللي يقرر يدي للنفس. يعني مين رمانة الميزان زي ما بيقولوا؟ مين علشان كده النبي قال ايه؟ ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. ودايما كان النبي يضع يده على لو في صحابي عنده مشكلة ما، كان يضع يده على صدره ثم يدعو له. اشمعنى على صدره هنا كده؟ عشان الحتة دي، عشان وحدة المعالجة الرئيسية اللي ما بين المادي والمعنوي. ما هو انت عندك الفؤاد مادي قوي وباين وبيدرسوه وبيحللوه في علم الأعصاب، وعندك القلب ما بين الاتنين، تعرف مكانه المادي لكن ما تعرفش تمسكه. فالقلب هو مرحلة وسطية ما بين المادي والمعنوي، وبعد كده النفس بقى خلاص معنوي جدا ما تعرفش تمسكها.
فانت عندك كأن المسألة ماشية بالتدريج. الفؤاد مادي قوي فلازم تشكر ربنا عليه لأن تأثيراته باينة. القلب في النص بيجمع المادي بالمعنوي. بعد كده النفس اللي هي مش باين لها أي حاجة وإنما أنت بتحس بيها وبتخزن فيه. طيب فبنقول بقى هنا إن القلب اللي هو عشان كده هو كمان في نص الإنسان، ما ينفعش يبقى في رجلك ولا في مكان سوقتك، وما ينفعش برضه يبقى في مكان الاستقبال بتاع العين، يعني هو هيقرر ولا العين هي اللي تقرر فلازم المنطقة اللي فوق دي تبقى منطقة تحليل واستقبال من الحياة والكون والموازين، لكن صاحب القرار بيبقى في العمق هنا. طيب فبنقول ان الفؤاد ثم القلب اللي هم الانسان ثم النفس، يعني دول الخلاصة: فؤاد، قلب، نفس. الروح بقى لما بينزل على النص اللي هو القلب ده. الفؤاد ده اللي بيرى الرؤى وانت نائم، وده اللي بيحتاج تثبيت، وده اللي لو بقى فارغ وما عندوش المعلومة او ما عندوش الداتا اللي يتصرف بيها، يعني زي واحد او واحدة لقى نفسه بيسوق العربية، يعني لقى نفسه هو اللي ماسك مقود القيادة وما بيعرفش يسوق. هنا المخ بتاعه مش هيعرف يعمل ايه، هو ده الفؤاد الفارغ في الحتة دي. طيب نلاحظ بقى ربنا سبحانه وتعالى قرن آيات اجتمع فيها الفؤاد مع القلب، وآيات يجي فيها النفس مع القلب، دي مع دي ودي مع دي، لأنه هو في النص. مثلا الآية الشهيرة بتاعت أم موسى، ربنا بيقول: وأصبح فؤاد أم موسى فارغة. تحس أصبح فؤاد يعني هو كأنه بيستقبل فمش لاقي، بيستقبل فمش لاقي، بيستقبل فأصبح فارغا، كأنه هو طبيعي كده من نفسه. الفؤاد من نفسه أصبح فارغا. المخ بتاعها ما عادش عارف يتصرف ازاي، ما عندهاش اي تسجيل لداتا محفوظة في الدماغ، في المخ، في الفؤاد، تتصرف ازاي. فأصبح فؤاد أم موسى فارغا. إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها. ألا إيه النقل ده؟ هو بدأ الآية بالفؤاد إنه فارغ، وبعدين نهى الآية بالقلب، الربط على القلب. ليه؟ فؤادها كده كده فاضي، لأن هي ابنها مش قدامها، ابنها عينيها لا تتلقاه، سمعها لا تسمعه، يبقى تلقاء الفؤاد بتاعها هيبقى فارغ، لا سمع ولا شايفه ابنها، مخها هيحصل فيه مشكلة. فأصبح فؤاد أم موسى فارغ. هل بقى هنا العلاج كان للفؤاد؟ لا، لن يعالج فؤاد أم موسى إلا لو مسكت ابنها، لو خلاها العصبية وعينيها وسمعها مسك ابنها، هنا الفؤاد هيمتلئ، لكن ابنها مش معاه. فهنا الحل بقى مع مين؟ على القلب. أصبح فؤاد أم موسى فارغا. مين بقى السنتر اللي في النص اللي بيقرر واللي ممكن يفضحها أو تفضح نفسها أو تفضح إن عندها ابن؟ القلب. فالآية بتقول إيه؟ لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. يبقى هي الفؤاد بتاعها على المستوى المادي مش شايف الابن، لأن الفؤاد مادي، فما هي شايفة ابنها المادي ولا سمع صوته. لكن مين هنا المادي معنوي اللي هو ربطنا على قلبها؟ ربطنا على قلب لتكون من المؤمن. مؤمن يعني حاجة معنوية، هي إنها تؤمن إنه جاي القلب. يبقى ده معناه إن حتى لو الإنسان اتعرض لأزمة أو مشكلة أو لا قدر الله لحادثة مخه فيها اتشل، ما عرفش يتصرف، زي الموقف اللي هي فيه واحد مثلا بيتعرض لحادثة، في اللحظة دي انت ما تعرفش ايه اللي بيحصل. انت مخك لما بيبقى فارق ما عندوش الداتا. يعني ايه الفرق بين واحد خبير حوادث بيخش في حادثة وبين واحد ما يعرفش؟ الخبير الحوادث فؤاده مش فارغ لان عنده داتا قديمة فبيستعملها، فبتلاقيه بيتحرك ويلحق كذا. انما اللي ما يعرفش بيتثبت مكانه. في الحالة دي بقى بيبقى هنا المعيار ان يربط على قلبها. لولا ان ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. والربط على القلب ده بقى من أعظم الأسرار القلب اللي في القلب، اللي بتخليك ما تتأذاش بسبب الفؤاد، واللي بتخلي النفس بتاعتك تشتغل. ودي شرحتها في أمراض القلوب، اللي هي مسألة الربط على القلب اللي هي في النص. طيب يبقى دلوقتي دي الآية اللي بتجمع الفؤاد بالقلب. في بقى آيات تجمع القلب بالنفس، لأن القلب اللي هو مسؤول بقى عن العمليات المعنوية وعن الإحساس، فلازم النفس بقى تبقى هي كمان مكملة معاه. زي ما احنا قلنا ان القلب هو اللي في السنتر وهو واحد، لانه هو مصنوع لترى وتعبد وتؤمن به بالإله الواحد، فهو موجود عشان كده القلب. وسبحان الخلاق العليم.
الذي خلقك أيها المشاهد أو المستمع بهذا الشكل، والعليم الذي يعلمنا هذا البيان وهذا العلم الحقيقي، مش العلم اللي مليان ظنون، أصل الإنسان كذا، لا يطلع كذا، لا عقل باطن، لا عقل ظاهر، لا ده مش عارف، ده ما فيش روح، لا ده فيه روح، كلام اللي كله لا يسمن ولا يغني من جوع. طيب، فعرفنا الحمد لله النفس مكانها فين، والقلب مكانه فين، والفؤاد مكانه فين، والروح مكانه فين، وترتيب المنظومة دي. فاضل بقى ان انا اقول شوية ارشادات او ملاحظات على الموضوع ده. اول ملحوظة، النفس والروح دول من عند الله. واحدة فيهم بتبقى يعني ثابتة معاك اللي هي النفس، والتاني بيبقى عبارة عن ضيف أو زائر كل ما أنت إيمانك بيزيد. يعني تعالى نتخيل كده، قلبك امتلأ إيمان، فنفسك امتلأت إيمان، فيقوم يجيلك بقى إيه؟ الروح، ودي أعلى درجة. بدأت بإيه؟ بدأت القلب مؤمن، فالنفس آمنت وامتلأت إيمان، فجاء الروح بقى من الله، كأنها القلب المرحلة الأدنى، النفس ادته اتجاه أوسع، أم الروح اللي هو أوسع بقى اللي من عند الله ينزل على القلب ده. طيب، يبقى هنا انت عندك زي ما احنا قلنا الفؤاد، القلب، النفس، مادي معنوي. عندك برضو القلب والنفس والروح برضو درجات أعلى من بعضها. الروح ليس من مكون الإنسان، النفس مكون ظرفي، يعني موجودة في وقت ومش موجودة في وقت. النفس مكون ظرفي، موجود وقت النهار وانت صاحي، مش موجود وانت نايم، مش موجود وانت ميت. أما القلب دايما معاك حتى يوم القيامة. يعني الفؤاد والقلب هيبقى موجودين معاك، لأن يوم القيامة انت كإنسان هتيجي زمنت. يوم القيامة ربنا بيقول ايه؟ يوم يقول الإنسان، يوم يرى الإنسان، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. فالإنسان ده هيجي يوم القيامة بما فيه من قلب وفؤاد. علشان كده يوم القيامة بيكون الناس قلوبهم واجفة، أو قلوب يومئذ واجفة. يعني يوم القيامة بتيجي انت بنفس النظامين بتوع التشغيل، اللي هو نظام الفؤاد والقلب. ففي ناس يوم القيامة أفئدتهم هواء فاضية، وقلوبهم واجفة، يعني بتيجي بنفس تركيب، نفس المسائل الثابتة دي. طيب، قلنا دلوقتي ان سلطة المخ خلاص عرفناها، اللي هو فؤادك ده. دايما تحمد ربنا لما تلاقي دماغك فريش، بتشوف كويس، بتسمع الأصوات كويس، بتسوق العربية بتاعتك وبتلاقي عندك مرونة في الحركة، كل الأشياء. يعني الطفل الصغير لما بيسمع الأصوات ويبدأ يتعلم اللغة، مين اللي بيعلمه اللغة؟ لما بيسمع ويتكلم فؤاده. مش كده يستحق الشكر؟ الفؤاد بتاعك ده هو اللي بيخليك بتتكلم، هو اللي بيخليك بتنطق، هو اللي بيخليك بتسمع. فلما واحد بيحصل له مشكلة في خلايا عصبية معينة أو في حتة في المخ، تلاقيه ما عادش بيسمع، تلاقيه ما عادش بيتكلم، تلاقيه ما عادش بيشوف. فنعمة الرؤية ونعمة السمع ونعمة الكلام ونعمة الشم ونعمة التذوق، كل دي نعم نتيجة لصلاحية الفؤاد، فيجب انك تشكر عليه. طيب، اما بقى مسألة القلب والحتت التانية دي بقى حتت بتاعت ربنا. يعني ربنا جعل لك الفؤاد ده علشان تتعامل بيه مع الكون كله والمادة كلها، فتشكره عليه. اما الحتت التانية دي بقى بتاعت اكبر من المادة، ما وراء المادة، اللي هو بقى قلبك ونفسك والمسائل دي، ما وراء واكبر من الناس والمادة وخلافه. طيب، القلب له صلاحيات. احنا قلنا ان القلب بيجي قبل النفس، ماشي، له صلاحيات. الصلاحيات دي نقول ان الحاجات ده هي مصدرها القلب، فلو عايز تعالج سين صاد عين روح للقلب. في بقى حاجات تانية مصدرها النفس. اي نعم، النفس هي التاني في الترتيب، بس دي صلاحيتها هي بعد ما تكون القلب اداها، هي بقى اللي تقدر تقرر تعمل دي ولا لا. يعني مثلا ربنا بيقول ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لاحظ ان هنا
تغيير النعمة مقترن بتغيير ما في النفس، مش ما في القلب ولا ما في الفؤاد، بالنفس. هي دي بقى من صلاحيات النفس. النفس لأنها واسعة حواليك، انت بتخزن فيها وعندك الإدراكات كلها فيها، فهي بقى اللي بتبقى مندمجة مع النعم. يعني النعم مثلا عندك سيارة، عندك زوجة وأولاد، النعم دي مين اللي متصل بيها؟ القلب بتاعك ولا النفس بتاعتك؟ لا، النفس بتاعتك، لأن النعم دي بعيدة عنك، هي مش من مكوناتك المادية، هي من الخارج. مين بقى الوصلة اللي ما بينك وما بين النعم؟ النفس. فبتلاقي ان مراتك وعيالك وزوجتك او زوجتك وعربيتك واهلك، كل النعم اللي حواليك هي في البوتقة او في منطقة الاتصال بتاعت النفس. فلما النفس الحاجات المتخزنة فيها والإدراكات اللي فيها تتغير، تبدأ هي تلقائي تغير الواقع بتاع النعم. يعني انت ممكن تغير ما في قلبك. ممكن مرة تحب إن انت قدامك نعم، قلبك حبها او كرهها، النعمة مش هتزول. عندك حاجة معينة من النعم، قلبك حبها النهاردة، كرهها النهاردة، حبها بكرة، كرهها. تغيير ما في القلب ما يأثرش على النعم اللي حواليك، هتفضل النعم موجودة، لأن مش من صلاحيات القلب إنه يزيل النعم. هو له صلاحيات تانية على النفس، بس مش من صلاحيته إنه يزيل. مين بقى اللي من صلاحياته؟ إنه يخلي واحد بقى فقير، يخلي واحدة تتطلق مثلا، يخلي ايه التغيير. النعم ده بيجي بقى من المساحة اللي هي بره دي بقى بتاعة النفس. شفتوا يا جماعة، شفتوا الروعة؟ أنا متأكد إن أنتم مستمتعين دلوقتي وأنتم بتسمعوا الكلام ده اهو، وحاسين إنه بيلمس الفطرة، يعني كأن الكلام ده أنت عارفه. الكلام ده اهو مع أنت بتسمعه سماعا لأول مرة، بس تحس إن أنت عارفه. ليه؟ لأنه ده الفطرة، ده العلم الصح، الفطرة اللي لما تسمعها تقول أنا الكلام ده موجود عندي، بس مش عارف هو كان فين. كان في كتاب الله. فلما بيخرج من كتاب الله لفطرة الله اللي جواك، تقول الحمد لله الذي أرانا وعلمنا وأبصرنا إلى هذا الهدى. الحمد لله على هذه النعم. طيب، يبقى هنا قلنا ان القلب له صلاحيات والنفس لها صلاحيات، ودي بتكلم عليها بالتفصيل ودي بتكلم عليها بالتفصيل، الفرق ما بينهم. عايز بس اشير لنقطة، ان لاحقا هنبقى نتكلم عن النفس اللي بيتكلم عليها علماء النفس التحليليين، هنتكلم عليه، بس انا مش هتكلم عليها دلوقتي. انا دلوقتي شغال مع النبع الصافي، مع القرآن، مع علم الكتاب، فمش هجيب سيرة العلوم بتاعتهم ولا النفس او مدى التقارب، لان في بعض الناس بدأوا يقولوا لا استنى، ده في علماء نفس قالوا ان في مش عارف كذا شبه اللي انت بتقول. لا، انا المنطلق بتاعي من الاصل للفرع، مش من الفرع للاصل. يعني انا مش همسك كلام عالم النفس عشان استدل بيه على ان كذا صح، لا، انا بمسك الصح وبعد كده بقى هو لو قال معلومة صح يبقى ده فضل من ربنا عليه. لان العبرة بانك تخرج من الفطرة للفرع، مش انك تيجي من الفرع وتروح للفطرة وانت ملوث بالفرع. علشان كده انا مش هتكلم دلوقتي عن علماء النفس التحليليين او علم النفس الوظيفي او علم ايا كان من المسميات خالص. انا بتكلم دلوقتي على العلم الصافي. بعد كده بقى نشوف ايه اللي هم قالوه متشابه وايه اللي هم قالوه مختلف. مش قصتنا دلوقتي، احنا ماشيين في الحق وفي العلم اللي يبني نفسك. طيب، دي كده كانت حلقة النهاردة اللي فرقنا فيها ما بين الفؤاد وما بين القلب اللي هم جوه الإنسان، وفرقنا فيها ما بين الاتنين دول والنفس وكمان الروح. اشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة جاية. وهأكد تاني، هذه المعلومات ليست للسرقة أو للتزوير أو لأكل العيش عند الناس اللي بتلبس الحق بالباطل. دي معلومات نظيفة خالصة متجردة، فحذاري أن يأخذها أحد وأن يبدأ في تلويثها، هنكشفه. اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد. اللهم أتمم نعمتك هذه علينا، اللهم أتمم نعمتك علينا واجعل هذه النعمة تقربنا منك أكثر وتجعلنا من عبادك المخلصين المقربين بإذن الله. أشوفكم على خير في حلقة جاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.